السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه حلويات نسيم سميره. اليوم في هذا الفيديو غنحضر معكم كيكه جديده بالحامض والجزر بطريقه سهله وبواحد الكريمه دايزها الكلام غادي تعجبكم بزاف. فغادي نبدا على بركه الله. فعندي هنايا كاس ديال العصير الليمون اللي هو الحامض العصير ديالو، وضفت ليه القشور ديال الحامض، وعندي كاس ديال سكر سنيده، ونصف كاس ديال الزيت النباتيه. دائما كنعطيكم انا المقادير ديال الكاس ديال العنبه باش ما كتغلطوش في المقادير. وعندي هنا جوج ساشيات ديال خميره الحلوى، وعندي معلقه كبيره ديال كريم باتيسير تقدروا تعوضوها بالنشا، وعندي الطحين على حسب الخليط، وعندي هنايا جزره وحده كبيره حكيتها، واللي بغى يطحنها مع العناصر يطحنها ماشي مشكل. وعندي هنا جوج حبات بيض، انا عندي صغار درت جوج، الا عندكم غير وحده كبيره ديروها غير هي. بالنسبه للزيين اللي غنزين به الكيك ديالي، عندي هاد الكريمه كنحتاج فيها نسمه ديال الحامض، وكنحتاج فيها جوج معالق كبار ديال سكر كلاصي، وكنحتاج جوج قطع جبن المثلث او المربع اللي عندكم في الدار تستعملوه، وعندي جوج ديال الياغوت كريمي. فغادي نبدا على بركه الله. فعندي هنا البيض، فاللي ما عندوش هاد الضرب الكهربائي اليدوي يكتفي غير بالضرب اليدوي العادي، ماشي ضروري يكون عندنا هاد. غنزيد كريم باتيسير، غادي نزيد شويه ديال الطحين، نضيف ليهم ما شفتوا في الطحين. تقريبا هزت لي جوج كيسان كبار ديال العنبه. فالطحين عينكم ميزانكم، لان الطحين كاين الطحين اللي كيشرب وكاين الطحين اللي ما كيشربش. فحنا الكيك ديالنا دائما خاصو يكون خفيف باش كيجي دائما فاش. فدابا انا خديت الطاوه ديالي دهنتها بشويه ديال الزبده وشويه ديال الطحين، انا كناخذ الكيكه ديالي دائما كنهز المول ديالي الفوق على هذا الشكل هذا، باش الكيك ديالنا دائما كيجينا خفيف وكيجينا فشفش. دابا انا غادي نحطها دابا انا في هذه الاثناء غادي نحطها في الفران بارد على نار خفيفه،
ومن بعد عاد غادي ملي غتحمر ليا غادي نطيب الوجه ديالها باش تحمر من الوجه ديالها وصافي. دابا غنحضر معكم الكريمه ديالها. دابا غادي نحضر معكم الكريمه ديال الكيكه اللي غادي نحطوها على الوجه ديالها. غير واحد الملاحظه بغيت نشير ليها بالنسبه للكيكه باش تنجح معكم، دائما كنحطوها على فران بارد، عاد كنشعلوا عليها الفران باش كطيب على خاطرها وكتجي مفشفشه وكتجي منفوخه. بالنسبه اللي حطيتيها على الفران سخون ملي كتجي تحل عليها تطلع عليها كتطفاس كتهبط، كتجيكم بحال مدقصه، ما كتبقاش في الحجم ديالها باش تنفخات فيه في المره الاولى. فهذه غير ملاحظه بغيت نشير ليها بالنسبه للمبتدئات. فغادي نبدا هنا شفتوا كيف ما شفتوا معايا ضفت داك 2 ياغوت كريمي ونسمه ديال الحامض والجبن والسكر كلاصي. فغادي نضربهم واحد شويه، اللي بغى يضربهم غير بيد بمعلقه او لا بالضربه هذه. انا غادي نكمل الضرب ديال غنكمل الخفق ديالي ديال هاد العناصر هادو وغادي نرجع معكم من بعد. كيف ما شفتوا معايا ملي طابت ليا الكيكه ديالي خرجتها من الفرن خليتها حتى بردات، فويت عليها هاد الكريمه هادي اللي حضرت معكم قبيله. هي هاد الشكل الكريمه كنديرها على الوجه ديالها على هاد الشكل. التي تبدو جارية في مسجد محمد السادس بمضيق الذي دشن بدوره سنة 2008، إذ نجد أنه خلق شخصيته الخاصة بذلك المزيج بين البياض والزرقاء. من بعد كناخذ شوية ديال الكوك كنزينها. التزيين كيبقى دائما كنقولها لكم، التزيين كيبقى على حسب الرغبه ديال كل واحد. تزينها غير بالكوك اولا بالفواكه المجففه ولا الفواكه المعسله اللي عندك متواجد تزيني به ماشي مشكل. فانا زينتها على هذا الشكل هذا. فكنتمنى انكم الفيديو تشوفوه من الاول حتى الاخر باش ما كتفوتكم حتى شي حاجه، لا في التزيين ولا في الطريقه ديال الخدمه ديال الكيك، وحتى في بعض الاقتراحات كنقولوا باش ما تفوتكم حتى شي حاجه. كنقول اقتراحات ديال الكيك اولا ديال الحلويات. من بعد كناخذ هاد الفواكه المعسله، عندي فواكه الجافه والفواكه المعسله ناخذها على هذا الشكل. تحمل اسم السلطان الذي بناها في توظيف جميل للخط المغربي، فإن قاعدة مربعة لهذه القبة الوحيدة تحمل هذه العبارة: بسم الله الرحمن الرحيم، بنى هذا المسجد ابتغاء وجه الله مؤمنا في فضله العظيم، عبده الخاضع لجلاله. فكنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يعجبكم، والى عجبكم ما تبخلوش عليا باللايك وتشاركوا معايا في القناه باش يوصلكم كل ما هو جديد، وضغطوا على الجرس. وبسلامه عليكم في وصفه قادمه ان شاء الله.